دابا غادي نشوفو une autre type de refroidissement par l'eau اللي هو par thermosiphon accéléré par une pompe. هو نفسو السيستم، الفرق اللي بيناتهم كاينه une pompe اللي كتدير لينا لاسبيراسيون و لو refoulement ديال liquide de refroidissement، كدير لينا لاسبيراسيون من لو رادياتور و كدير لينا لو refoulement vers les chambres d'eau. Had la pompe entraînée par une courroie d'accessoires. Les avantages et les inconvénients du système de refroidissement par l'eau. Les avantages. L'eau permet un bon transfert thermique entre les parois des cylindres du moteur et fluide de liquide de refroidissement. بمعنى كيسمح هذا الماء بنقل الحرارة بشكل جيد بين جدران أسطوانة المحرك وسائل التبريد. Le maintien de la température de fonctionnement du moteur plus constant quel que soit le régime de celui-ci. كتعني الحفاظ على درجة الحرارة لتشغيل المحرك أكثر ثباتا بغض النظر عن سرعة المحرك. واخا كيطلع لو ريجيم موتور، دونك مادام كطلع لو ريجيم موتور كنقولوا بان راه غيتزاد عندنا لو فروتمون، غيتزاد عندنا لا كومبيسيون. دونك مادام غيتزادوا هاد الجوج غتزاد الحراره، واخا كتزاد الحراره كتبقى ديك لا ستابيليتي ديال لا تمبيراتور اللي كيخدم فيها الموتور مزيان، كيخدم فيها مزيان. Les inconvénients de هاد السيستم عندنا fuite possible et risque de gel، بمعنى عندنا تسريبات محتملة وخطر التجمد أو الصقيع. Plafond d'utilisation environ 100 degrés Celsius, limitant le croisement des températures de fonctionnement. سقف استخدام كما كنعرفوا، سقف استخدام الماء حوالي 100 درجة سلسيوس درجة حرارية. إلا وصل لهاد الدرجة كيتحول الحالة من الحالة السائلة لحالة غازية، وبالتالي غادي يرتفع الضغط عندنا في السيركو، غادي يخلق مشاكل في النظام. Point assez important de fluide, réfrigérant et des éléments composants de système. وزن كبير للمبرد ومكونات النظام. Entretien et réparation plus difficile et coûteux. دونك هنايا عندنا الصيانة والإصلاح ديال هاد السيركوي كيكون أكثر صعوبة وتكلفة. دابا ندوزو لابارتي الثالثة اللي هي لي زورغان دو سيستيم دو ريفرويديسمون. غادي نشوفو أول إليمون اللي هو لو ليكيد دو ريفرويديسمون. كيتعتبر سائل التبريد عنصر أساسي من عناصر الحفاظ على كفاءة المحرك. كيتجلى الدور ديالو في l'évacuation de chaleur par contact direct avec les parois chaudes de la culasse et de bloc moteur. L'élément الثاني اللي هو الفاز d'expansion. C'est un réservoir de liquide de refroidissement. Permettre une mise en pression de circuit et autoriser la variation de volume de liquide اللي ناتجة على la dilatation ديال هاد liquide بفعل الحرارة. L'élément الثالث اللي هو les durites. Les durites est le point faible de circuit de refroidissement بحكم أنهم صوبين من الكاوتشو. Jouer le rôle d'acheminer le liquide de refroidissement entre les éléments ديال هاد النظام، ما بين الترموستا و السورتي ديال الموتور. كتكون الترموستا ما بين الترموستا و لو رادياتور كمثال. Le radiateur, c'est un échangeur de chaleur ou air utilisé pour abaisser la température de liquide de refroidissement. كيتكون هاد لو رادياتور من لي كاناليزاسيون، راه كاينه في الزوم كيبانوا لك لي كاناليزاسيون، وكيكونوا دوك لي كاناليزاسيون فارقين بيناتهم بواحد لي زيليت كيف ما كتشوفوا.
كاينين هاد لي كاناليزاسيون اون باراليل كيكونوا يا اما افقيين ولا عموديين. في الجنب ديال هاد لي كاناليزاسيون كما كتشوفوا كاينين لي ريزيرفوار لاترال. هاد التصميم هذا ديال الرادياتور وهاد المساحه ديالو كتعرض لواحد التدفق ديال الهواء. هذاك داك الهواء اللي كيضرب في هاد لو رادياتور اللي كيكون ناتج على لو ديبلاسمون ديال الفييكول ولا ديال لاسبيراسيون ما بين ديك الهواء اللي كينتج عن لاسبيراسيون ديال لو فونتيلاتور، كينتج عليه واحد هاد العمليه كينتج عليها واحد ليشونج تيرميك اونتر لير اي لو اللي كاين في الرادياتور. ليليمون اللي غنشوفوه موراه وديجا شفناه في ليكسبليكاسيون ديال لو ريفرويديسمون بار او في thermosiphon accéléré par une pompe. الدور ديال لا pompe aspirer et refouler un débit de liquide variante en fonction de régime moteur. l'élément دابا اللي غادي نشوفوه سي لو thermostat. كتلعب الترموستا دور مهم في نظام التبريد بحيث هي العضو المسؤول على لا ستابيليتي دو تمبيراتور في التبريد في نظام التبريد. تتم هذه العمليه à travers l'ouverture et la fermeture de thermostat en fonction de la température du liquide de refroidissement pour autoriser ou interdire la circulation de ce dernier vers le radiateur. هنايا عندنا جوج ديال لي زيليمون اللي هما كيخدموا مع بعضياتهم. عندنا لو فونتيلاتور كتكون لاصقه في الرادياتور، الدور ديالها activer le refroidissement de liquide par l'aspiration de l'air à travers le faisceau de radiateur. هاد العمليه ديال l'activation كتتم ولا ديزاكتيفاسيون كتتم عن طريق تيرموكونتاكت. هو ليليمون اللي كيبان لكم صفر كيلعب دور ديال انتريبتور كيسمح بمرور التيار الكهربائي الا كان لو ليكيد شود اللي عندنا في لو رادياتور وكيقطع لو كورون الكتريك الا كان بارد. l'élément ولا لو كومبوزون الاخراني سي l'inducteur de température. الدور ديالو informer l'utilisateur de la température de liquide de refroidissement et alerter en cas de surchauffe par l'allumage d'un voyant de tableau de bord. من بعد ما تعرفنا على les éléments ديال ولا les organes de système de refroidissement, دابا غادي ندوزو l'explication de fonctionnement اللي هي l'étape الاخرى غادي نشوفوها في une autre vidéo. من بعد ما غادي نلوح لكم هاد l'explication.